انتهينا من التسوق. واخيرا لك ننوش جابت للكل، عبت الشنط. بتعبوا ولا ما تعبوا؟ ما بعرف هلا بس لضمهم بس هلا انا عم ساعدك، انا وقت عم جيب ثياب لإلي انا عم ساعدك بانك تعبي الشنط، لانه قلت لك لازم تعبيهم. ليش جبت له شيء 4 اكياس؟ شوفوا في الاغراض هون كمان. شوفوا هون ريتشو اكثر واحد مشتري. لا وننوش، ننوش اخذت والله، حتى للمساعدات اخذت لهم، الله يعطيها العافية. والله جابت لهم شيء حلو. اخذت لهم هيك بنطلونين وشو اسمه تيشرتين هيك حلوين. وعمي ومرت عمي style هم شوي يعني صعب، بدك عم ندخل لهم. بابا توفقت له ب تيشيرتات اثنين، يمكن اثنين. بناطيل ما قربت. عنده، هو عنده منيح. عندي يا عمي عندي. بعدين على العيد مثلا شيء، على العيد جبنا. إيه، بس له بزمتي بيجامه. في له بزمتي بيجامه، والله لو شفت شيء مناسب يعني لإله والله كنت جبتها، بس ما يعني حتى انا كنت بدي اجيب بيجامات. ماما توفقت لها بيجامات وتيشيرتات لانه style هيك يعني، عرفتوا؟ ايه حبيت لقيت لهم شيء كثير عجبني. والولاد مخلصين لهم، نحن اخذين لهم. ايه ماما اخذنا لهم شيء، اخذين خلص الكل اخذ. وننوش مين اخذ اكثر، انا ولا انت؟ والله انت لا انت المشتريه اكثر يا ستي، انت المشتريه اكثر. سيدي بس نرجع على دبي رح اسمع، بس نرجع على دبي اذا بتكون انت جايب عني زيادة قطعه بنشوف بنفرجهم حق الملح مو محسوب. فهلا هدول اللي شايفينهم بس نرجع على دبي. لا انا كلي حق الملح، شو بدك؟ بس طعمينا الله يوفقك، خلينا نروح ناكل. صارت الساعة 10 ولهلا ما اكلنا شيء. المطعم اللي رايحين عليه توفقنا بهذا المحل ريتشو هيك اشياء، انا اخذت هيك كم شغله يعني للبيت لكل يوم، عرفتوا؟ قلت له انه خلينا نروح ناكل، قال لا بدي اخذ معي هالكيس مليان. وين بدي اشيل؟ وين بدي اعتل؟ وين بدي اشيل؟ وين بدي اشيل يا حبيبي؟ له رجالك وزنين. والله بزنين. يلا اطلعي حبيبتي، اطلعي. كارت كارت معي. يلا مشونا نروح ناكل، نودع البايلا. باي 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 باي. يلا باي باي بايل بايل. شو رجعنا نسينا اسمها. انت مين فهمك انه نحن عم نجيب ثياب من هون؟ لانه بالامارات ما عنا. على فكرة بالامارات اي brand بالعالم بدكم اياه موجود داخل الامارات، اي brand كلهم فاتحين. بس دائما نحن هلا ليش انا بدنا مثلا باسبانيا دائما البلد المصنع داخل البلد هاد بتكون حتى اسعاره بتفرق معكم على فكرة، يعني اكيد اليوم في شحن وكذا والى اخره، فاكيد رح يكون عندي هلا عندنا ال brand الاسباني رح يكون اغلى من هون. فانت عم تاخذه من البلد المنشئ، البلد الام، البلد المصنع. بدنا ناخذ اشياء اسبانية. اي عرفتوا شو؟ فنحن اكثر الاشياء اللي اخذناهم من brand يعني اسباني، من البلد المنشأ. بس اخذنا للاولاد فمو يعني انه بالامارات، لا بالعكس، رايحين وجايين ومصورينكم وشايفين انتم كل شيء فيها الحمد لله رب العالمين. المطعم اللي خبرتنا عنه اختي ما لقينا، نبرم نبرم بمكاننا، بس شكله بقلب مول ومسكر. فجينا على مطعم بجوز منيح، لكن اكله مبين طيب. لا مبين قعدته حلوة ورايقه. وشوف شوف توفقنا بمطعم هيك تصوير ما واضح. دقيقة مع ننوش، غيرت عقلي، غيرت. انا بدي فوت لعندهم، بيسمحوا لي؟ ورجي لشوف، بيسمحوا لي فوت لعندهم؟ يا عيني عليكم، يا سلام عليكم. هاي والله والله هاي والله على عيني، عجبتني. نانسي اخذ سلطة، ننوش عجبتني سلطة اخذها، كان اخذها سلطة. يا سلام. Hi, how are you? يا عيني عليكم يا عيني. Where are you from? سوريا. Syria. Yeah. Okay، هذا اللهم عافينا. شفناه طلبنا، تعذب بدون صاحبي لكل شيء. نوش ما خلتني اروح على هذاك المطعم على فكرة. فيها. والله بدي اروح اكل بس سمك ما ولع ولع هدي ولع ولع. ايوه، ايش نزلونا هون؟ لك مين قال له هلا ينزلون؟ الله يهديه. شو كم زيتونه؟ انا هدول بيحطوا لي زيتون بخاف. امبارح حط زيتون. لا بس هذا هون تعلمنا خلص. شوف المنيو كل وحده شو سعرها، لا زيادة ولا نقصان. كل طيب. ما بعرف نحن يمكن جوعانين كثير. لا والله هو طيب. بس انت قلت له شو قال لك الزلمة؟ اي والله، خذ امسك. ماشي الحال، بصير اي بلد تروح عليه ما بتعرف شيء، وما بدنا نظلم يعني. هلا بالنهاية هيك الفاتورة يعني اجت هاي. ولا هو بينباع بالكيلو، هذا اللي انا طلبتهم امبارح بينباعوا بالكيلو. بس انا ما نزانوا قدامي، فما بعرف. انا قلت له شيل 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 شيل، انا ما بعرف كيف حسبته. انا باخذ وبمشي، ما ولا الواحد بالسفر اجباري بتصير معه. بصير معه، ما بيصير. كل بلد بتروح عليه في ضرب بدك تاكله، والضرب اللي بتوجع، الضرب اللي بتوجع بتعلم، عرفتوا؟ فكيف اذا كانت الضربة تشق؟ تشلخ. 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 وانا اشلخ، اخر شيء شلخوني. فهيك يعني. فهلا شو صار؟ ندخل والله المنيو قدامي بشوف انا، okay والله. وطلبنا هلا شيء، بس اسعاره هذا كمان معقول يعني. لا. بلشنا نعرف بالبلد، فهمتوا علي شلون؟ فهمنا. بلشنا نعرف، هلا صرنا نعرف هذا المكان انه حسب الموقع، ال location، المطعم، يعني خلص بتعرف تدير امورك، غير انك ما بتعرف. فطبيعي بتحسوا انها طبيعي، هاي ضريبة انك تتعلم يعني، عادي. صح. شو حبيبتي مسحة الزيتون هاي؟ جوعان. اكلت خلاص. نحن مشان التسوق، بتعرفوا انه ريتشو جلية جلية، العجوة مبين معلق فيها. لك دقيقة والله مشان التسوق، اقسم بالله التهينا. بس اخذت كثير كثير يعني اخذت. انا بتوقع الشنط full، انا هيك بتوقع. اخذت؟ اخذتي واخذت واخذنا للكل. اخذنا. انا بتوقع الشنط full. يلا نحن مفكرين ما ننام اليوم. No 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 no. مفكرين ما ننام. بكره الساعة 12 بنكون بالمطار، الساعة 3 الإقلاع، بننام بالإقلاع، بننام بس نقلع. اضبط شيء. مفكرين هيك، لأنه ما بعرف كيف إنه اليوم خلي الواحد يسهر وكذا وهيك، بنفس الوقت مشوارنا طويل بالطيارة، فبنعمل هيك، بنصبح بدبي. شو رأيكم؟ يلا بدك تضبوا اغراضكم وترجعوا معنا، شاطرين بس تيجوا هيك. لكن يلا حبيباتي يلا. والله المطعم اللي بعثت لي يا ربا، شو عمري بسم الله عليك، رعبتني. ايش بك ليش هيك نطق؟ اقسم بالله رعبتني. المهم المطعم اللي بعثت لي يا ربا، على قد ما كان thank you، على قد ما المطعم مبين اكله كثير طيب وقعدته بتجنن، ما لقيته. على الاغلب هو بالمول، لانه عاطيني يعني على الخريطة هو بقلب المول، والمول مسكر. هذا اللي صار، انتهينا بالتسوق ورحنا رجعنا على الفندق، حطينا الاغراض، وعندي اليوم سهرة طويلة بدي اضب الاغراض معكم. فالمهم اتفقنا بهذا المطعم، رح فرجيكم اياه، مبين اكله طيب بصراحة. كثير كنت حابة بصراحة. ربا راح بعتتني على مطعم فطرنا اليوم عنده الصبح، واليوم كان على ذوق ربا الاكل، بس والله ما لقيت المطعم، لهيك انقهرت. بس المرة الجاي ما صار لنا نصيب. فالمطعم هون كمان هاد باينته مرتب. طلبت لحم بقري، وريتشو طلب يمكن هي بايلا ما يلا شو بعرف شو طلب، والله تكون جنني. هيك قعدته حلوة، قعدنا جنب المطبخ طبعا، فهو نط لي من هون ريتشو لهيك انا خفت، عرفتوا كيف؟ شوفوا اول ما بتدخلوا مين بيستقبلكم. البارع اجواء حلوة مهضومة. هو ال location او التاكسي خلينا نقول وصلنا لهون، تمام. مشينا هيك لقدام، في مول بس مسكر، هو عاطيني بقلب المول فما لحقت. فكان عندنا هذا الموضوع هيك يعني قعدة بيته حلوة، فقلت له خلص تعال نجرب نشوف ريتشو شو طلب. طلبنا شيء جديد يعني غير اللي طلبناه. جوعانة كتير فرحنا هيك يعني قعدنا مشينا هيك لقدام، في مول بس مسكر، هو عاطيني بقلب المول فما لحقت. فكان عندنا هذا المطعم وكان عندنا هذا، شوفوا رح نشوف تجربته معكم. والله البقرة والأجواء تبعيته هيك يعني قعدة بيته حلوة، قلت له خلص تعال نجرب نشوف ريتشو شو طلب. طلبنا شيء جديد يعني غير اللي طلبناه. بط شعري الله وكيلكم طول طالعة من الحرب. شو رايكم؟ ناخذ هلا صورة انا وبطيط. جبت اشياء كثير حلوة، هلا بس ارجع على البيت بشارككم اياهم، وبرتب على الصحون. لا الجوع ضارب مليون معي عن جد. نرتب مع بعض الشناتي. جبت للكل، ماما توفقت لها بيجامة وتيشيرتات، وبابا توفقت له بس بتيشيرتات كمان. الأولاد بس اللي جبتهم معكم. لكم. كمان جبت اشياء لإلي لكل يوم، توفقت بشغلات كثير لإلي. المحل اللي دخل عليه ريتشو جبت كم قطعة إلي أنا، وبعدين رحنا محل تاني كان كمان فيه أشياء بتجنن عن جد. كثير كثير انبسطت إنه توفقت. فخلصت كل الأغراض ورحنا على الفندق حطيناهم وجينا هلا نزلنا هون. هلا ما بتوقع أنا طلبت هاي السلطة، قصدي يمكن ريتشو هو اللي هاي اللي طلبها ريتشو، عرفتوا؟ لك هاد خبرتوني عنه انه ريحان وما بعرف شو، يعني mix من عندهم. okay هلا بندوق، بنرش فوق جبنة هي ولا شو؟ بندوقها عمري. طبعا طبعا ان شاء الله ان شاء الله بدنا نرتب سفرة نطلع، يعني ما بعرف انه بلد بصراحة، بس لازم نرتب سفرة نلتقي مع ربا ونجتمع، هيك نطلع group. Excuse me، عم تقلي ربا ان شاء الله المرة الجاية نكون نحن وهن، يعني عم اقول لهم ان شاء الله حنرتب سفرة يعني. خير ان شاء الله. شو خير ان شاء الله؟ نرتب سفرة انه بشي مكان نلتقي بربا وجوزها، نطلع نعمل هيك فعاليات اكثر. عرفت شلون؟ جابونا هي السلط. لك انا بحكي معه بالسفرة وبيقول لي السلط. لك اهلا وسهلا، خلص اهلا وسهلا. شو عم يا عمري يا عمري بتجي لعندي، لازم اعمل لها هيك. والله بنطلع على group. خلصت منها انا وجوزتها. ليش؟ برني لا بدنا نطلع والله نظبط سفرة. لما الواحد بيطلع على group بينبسط اكثر. صح حياتي؟ Yeah. ففي هون لحمة مفرومة عند انا وجوزتها. ما رح تاكليها بحياتك بعرفك. لا انا هي اللي انا طلبتها على فكرة، طلبتها انا. بس حطولي شفت البيض. ايه شو هذا اللي طلبته؟ انت طلبته، بسم الله عليك. طلبت اخطبوط. اها يا عيني عليك يا عيني. شو هاي؟ هاي غير هاي هذيك ما هي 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 بايلا مايلا شو؟ هي هي بايلا. غريب، ليش هي شكلها غير ال كل هي خلص في طريقة تأكيد، حط لي كم قطعة روبيان ومشي بحاله، كل شيء بحقه. يا مفكر مبينة فريكة. بس هذا بيختلف. مبينة هلا فريكة. هو mix seafood فيه بقلبها شيء. اها. ايوه ايوه ايوه، يا عيني يا عيني، هي السلطة اللي طلبتها حياتي. بس هلا مو هيك، هي الباييه بتيجي غير هيك. هلا عمل لي اياها هيك، شو بدي اعمل؟ مطعم جديد ما بعرف. على حظي. ليه ما عجبك؟ ما بعرف، بدي ادوق. دوق. مطعم جديد. ما بعرف. الباييه، البايلا او الباييه اللي هي اللي خانقنا نحن وانتم معنا. اطيب شيء اكلته من وقت ما جيت هون، بس ما في سمك كتير، ما بيحطوا سمك، هذا ما بحط محل سمك كتير. شو؟ كثير فيها زيت. شو بك حبيبي؟ هاي اطيب وحدة. قد ما اكلت اكلت اشتهيت. عرفتوا هون يعني انا ما بصير بلا ما يعني هيك افوت فوتي بالاخطبوطات، جميع انواع البحر، لك حتى القرش باكلك. هون في عندنا جبنه، شايفين هي سلطه جبنه. هاي اول مطعم ندخل ما بيكون مملح زيادة. شايفين، وهي سلطة تونه مع بيض مع ذره مع حبشكلات مع شوية امور. مع حبشكلات. حبيباتي داوم. هلا البيض ما لنا فيه، انا اكل هيك. بس مشكلتهم قل الروبيان، خايف قال له حط لي سمكتين زيادة تطلع فاتورتي 1000 يورو. بيقدموها هيك ضل سخنة. ان شاء الله مطرح ما يسري يمي بقلب كل ظالم يعني. والله طيبة يعني. عنده اطيب. صحتين يعني منيح. صح هلا نحن ما رحنا على مطعم تعطينا يا ربا، بس وفينا يعني مطعم كمان طيب. جبنا اطلب روبيان على جنب، خلي يعمل لي روبيان. ما كده ما بدها كل هي اكل الفقراء هاي. اكل الفقراء؟ والله قلت لك شو المعلمين كانوا قبل. طيبة طيبة. جوعان جوعان ميت جوعان وننوش. طعمتها غريبة، بس عم اقطع شوية خضرة لأنه كثير كبار. عضوا. بعدين نجرب ناكل الاخطبوط، ناكله مع الباييه، شو رايك؟ هي اول مرة باكل اخطبوط بهي الطراوة. قانون اسباني هذا. والله. حساس اسباني. بالعادة الاخطبوط انا ما باكل بصل. والله مستحيل اغلب مطعم ما يكون فيه شوية قساوة. ريتشو كسر دمر لهم الاكلة، دمر الاكلة للاسبان، حط معها اخطبوط. اضافات. هلا اذا بيشوفوني هلا كل اسبان هون. والله دمرت لهم الاكلة للاسبان، دمرت التاريخ تبعهم. أنا بس افهم ايش مشكلة المطاعم معي؟ ليش؟ شو في؟ وجباتي على طول بتنزل اخر شيء. وانا ما بستنى اللي خلفني. من جوع اكلت هي الزيتون اكلتهم. رايحة من الصبح على الفطور. والله على المناعيش. والله من امتى فطرنا بكير كمان. على فكرة صرنا 12 ساعة اكلين. شوفي الصيام هو شو الجربوع؟ في بطاطا مسلوقة ما شي على عيني. كان على اختياري هذا المطعم. إيه. ما توفر المطعم تبعي والله بنفسي كان. عرضة حلوة يعني. بس هو انتم معباية هي بس هيك ماسحين الصحن فيها مزح من تحت. كل شيء عجبتك؟ طيبة والله عجبتني، عم باكل باكل ما عجبتني وعم باكل. قصدي كثير حبيتها ولا ما ولا وحدة كفتها هيك. ايه. هاي بعدين هي صغيرة. هدول كانوا يجيبوها هيك. كله شبع دي. حتى اعطيني البطاطا. طب باكل اعطيني اللحمة. طلبت لحم. ولا شيء.